عليكم. bienvenue dans ma chaîne أم المطبخ. aujourd'hui حبيت نشارك معكم لا فيديو هذه تاع خبز الكوشه. دونك ما نقدرش نقولوا في رمضان ولا حيانا ربي الشربه بلا خبز الكوشه ولا المطلوب. دونك انا جبت لكم لا غوسيت هذه، ما كانش بلو سامبل كل هذه للمبتدئات. دونك ديريكتومون واش نسحقوا 3 كيلو تاع سميد، كيلو تاع فرينه، معلقه تاع لحظه، الخميره، الملح، القرص وبيضه وشويه تاع الزيت. دونك ما نسحقوش بزاف حوايج. دونك كيفاش ندير انا دابيتود؟ نبدا بالماء دقيقه برك، نجيب الكاس. دونك فوالا جبت الكاس نتاعي باش نوريكم كيفاش تميزوريو. دونك ندير 4 اولا الماء، هذا الماء دافيه ماشي سخون مليح ماشي بارد. دوزيام، troisième، كاترين. انا حبيت ندير 4، شوف كيفاش تجي، باسكو انا نحب تجي جاريه. دونك درت 4 تاع الماء. ومن بعد واش نزيد معلقه تاع سكر، هاني معلقه تاع سكر. ومن بعد واش نزيد الخميره تاعي، نزيد هكذا معلقه تاع الخميره، نحرك بيان. دونك فوالا نحرك. نورمالمون هذا ميم با ان كاردور سي بون، 10 دقايق كومبليتا. دونك هنا سي بون. نزيد نص الكاس تاع الزيت، هاوليك نحي هذا لهنايا. دوكا نزيد لحظه تاعي، هاوليك ندير معلقه هكذا كبيره تاع لحظه. نعاود نحرك لحظه 8 يورو. هو اللي يساعدنا باش تريسي الخبز نتاعنا، باش ما نديروش لا مليون، خاطر لا مليون ماشي مليح للصحه تاع بنادم. دونك هنايا دوكا نبدا ندير السميد نتاعي رقيق مليح. السميد هذا رطب و ميم طون لازم نطلق ليه. دونك ندير لو بروميير، توجور راني مع المبتدئات تاع الطبخ، على بالنا بلي جزنا كاع لي ميم بروبليم. دونك نزيد بلا غير مي دوماج بكري ما كانش الانترنت باش نتعلموا، ماشي كيما دوكا عندهم الزهر يتعلموا. اللي ما تعرفش تعلم حنايا اوني توبليجي باش نديرو نراتيو حتى نوصلوا لا بون غوسيت. دونك دوكا درت 2 هادو تاع سميد، قلت لكم تغربلوهم على لافونس. نزيد لو troisième. دونك نورمالمون ما نقدرش نقول لكم اكزاكت شحال، انا نجرب معاكم 3، بس قلت لكم الكوزينه التجارب، ما كانش الكوزينه سور تجي بيان. دي فوا تجيك الخميره ماشي مليحه، دي فوا سميد ماشي مليح، ميم حنايا اونسيان نراتيو، ما كانش اللي ما يراتيش. دونك هنايا كيفاش هذا نخلطو مليح، فو با تليسي دي غرومو الداخل. راح نجيب لاليمونتير. دونك فوالا نسيت البيضه تاعي، باردون. لازم تكون درجه تاع الكوزينه ما تكونش بارده. نخلط نورمالمون جوري دو نبدا بها مي سي با كراف. قلت لكم الكوزينه ماشي في لي سيونس اكزاكت. دونك سي بون. هكذا ندير الفيل اليمونتير ونخليها هكذاك حتى تطلع. سا ديبون، كي تكون سخانه تطلع رابيدمون، كي تكون دعوه بارده طول شويه. مي نورمالمون انا البيض تاعي قلت لكم نخليها انا ميم با 10 مينوت ونشوف كيفاش تجي. ولا طلعت افون نوريها لكم. دونك ابو كذا
ندير هذا ونخليها نبلع مليح باش ما تطولش. دونك توتالا دونك فوالا. بعد ما خليت الخبز تاعي تاع الدار خليته قلت لكم 10 مينوت او بدا يطلع. دونك نحي هذا نكملوا لا سويت باسكو ما درناش كلش. هاو لي بلا يبارك طلعت الخميره تاعي. قلت لكم سا ديبون دي جورني، كي تكون سخانه ما تطوليش، كي تكون الحال بارد دي فوا نغلطوا في ما طلعش رابيدمون. دونك دوكا نكمل لا سويت. واش نزيد انايا؟ نزيد معلقه تاع السينوج، حبه الحلاوه، القزبر. قلت لكم ولا شريتو كي درت الحوال تاع رمضان انا شريتهم هكذا تلقاهم يوزنك ديريكتومون. دونك نزيد هذاك القزبر اكسيتيرا. انا شفيتو مازال ما درتش الملح، دوكا ندير الملح نتاعي. هاوليك واش ندير تاع الملح هكذا. نزيد شويه هنايا باش رابيدمون ما تطولش هذاك باش تطلع. دوكا واش نزيد معلقه تاع الخل. هاوليك واش نزيد تاني. نزيد نرابي القارص نتاعي. دونك ما يفو با برك توصلوا كما تحبي القارص تشينا اللي عندك. لا فاني انا دو بريفيرونس نحب ندير كيما بكري. نحب باسكو خبز باش ناكلو به الشربه في رمضان نحب يجي بالقارص. دونك فوالا ندير القارص نتاعي. دوكا وصلت الفرينه مازال ما درتش. ندير الكاس الاول نشوف ولا جمع سينو نزيد للدوزيام. قلت لكم نورمالمون الخبز هذا تاع لا كويير بالملعقه. دونك مازال جو تخو بلي سميد هذا ما يشربش مليح. نزيد لها شويه تاع الفرينه. دونك نجيب الفرينه تاعي. دونك فوالا قلت لكم درت الكاس تاع الفرينه الاول. جو تخو بلي بزاف راهي ليكيد. نزيد الدوزيام ونشوف. بس قلت لكم ما نقدرش نقول لكم اكزاكت شحال حتى نخلص باش نقول لكم اكزاكت. تو ديبون سميد تو ديبون فرينه. ميم دوكا زدت الدوزيام مازال راهي ليكيد. نزيد التخوازيام. كثر تزيدوا المقادير. زدت دوكا الكاتريان الرابع ونشوف. حبيتو كثر تزيدوا المقادير، حبيتو موان نقصوا المقادير. دونك هنا 4 تاع فرينه. نجمعو تاني ونشوف كيفاش. دونك فوالا. دونك نشوف دوكا لا تكستور تاعها. دونك ميم دوكا مازال راهي ليكيد. قلت لكم تبعوا برك بالعقل. نزيد لو سانكيام الكاس تاع الفرينه تاعي. بعد ندير لكم في صندوق الوصف شحال المقادير اللي درت اكزاكت باش ديروا لا كونتيتي هذه. ولا حبيتو تزيدوا ولا تنقصوا. فوالا جو بونس بلي سي بون. مليح تخدموها افيك اون كويير تاع بوا باسكو هي اللي تجي شويه قويه. دونك هاوليك واش نزيد لها دوكا. نزيد لها 2 كويير تاع لا مارغرين. درت لهم ميكرووند باش يجي خفيف كثر. نسيي ندخلو تاني هكذا بالعقل. باش يجي اون بريوش كاكو. دونك نجمع كاع لي كوتي هذا. نخلي لا كويير تاعي
ولا نقدر نديرها في الوسط، سينو منقدرش نحيها، نحي كاع الزياده هادي ونخليها تخمر بوغ اون دوزيام فوا. كي نبدا نلقاها تطلع ونحب ونوريها لكم كيفاش نديرها داخل السنيوه. دونك نسقم كاع الفيل اليمونتير ونوريكم من بعد كيفاش تجي. دونك فوالا بعد ما خليتها خمرت، هاوليك اون دوزيام فوا ثاني خمرت، نحيها هذا. دوكا واش نزيد لها؟ نزيد لها ثاني نحب القرص، فوالا بس تبقى هكذاك الريحه تاعها. نحيها كاع. هاوليك واش ندير دوكا، ناخذ السنيوه تاعي نزيد لكم برك اون استوس، تاخذوا هكذا زيت الزيتون باسكو هو يحمرها في القاعه تاعها. نديرو هكذا بابي كويسون وديري عليه هكذا باسكو انايا جات لي ليكيد، نخاف اون سي جامي تكلحني. فوالا دوكا ناخذ المعلقه تاعي انا ونديرها ديريكتومون لهنايا. نورمالمون خرجوا لي زوج، دونك ندير نص هنايا. دونك بيدي برك ندير برك هكذا بالعقل. سي بور سا قلت لكم ديروا عليها الزيت مليح باش ما تكلحكمش. فوالا انا حبيت نجي خفيف مليح، دونك هكذا روحوا له برك بالعقل. قلت لكم لا كويزين سي لا باسيونس. هنايا نزيد ثاني شويه، اللي ما عندهاش لا باسيونس سي با لا بال تقول وعلاش ما ينجبوليش لي روسيت نتاعي. دونك نكمل ثاني هنايا نجيو ندير خفاف. فوالا نسد كاع السنيوه تاعي، نزيد ندير لا دوزيام نوطخ بلا ثاني ونوريها لكم كي تطلع باش ندخلوها كيفاش تجي. دونك دونك فوالا خرجوا لي زوج كبار لا كونتيتي هذيك. جوست برك باش نعطيكم اون استوس، تاخذوا لا سباتول نحيو كاع زياده هذيك باش ما ترميوهاش. فو با تخلعكم برك لاطاط، قلت لكم كي تجي خفيفه تجي بنينه. دونك نكمل نجمع كاع هذا اللي راه في الداخل باش ما نرميش. نشوفوا شحال نحط لي لا سباتول. دونك انايا سقمتو كاع هنايا، نسقم ثاني هذه بيان ومن بعد تطلع شويه نديروها بالبيض باش نطيبها. دونك تروحوا لها برك العقل عطوطيها. دونك فوالا هاي بدات الخبزه تاعي طلع. دونك هنايا ناخذ بيضه خديتها كومبليت، ندير عليها نقود هكذا برك تاع الخل باش نري عليها ريحه هذيك تاع البيض. ومن بعد نجيب هنايا جو برون ان بونسو. دونك نروح لها برك بالعقل باسكو نسعفها برك. قلت لكم الخبز هذا تاع افيك تاع لا كويير اون بوا. دونك نروح لها برك انا بالعقل. جو في سي نبزع هكذا باش ندير باش ما نكسر لهاش الخموريه الخبزه تاعي. دونك قلت لكم ديروا برك افيك ان بانسو تروحوا لها بالعقل. دونك نكمل هذيك بعد نوريكم كيفاش ندخلها وميم طون شعلت الفرن تاعي. دونك فوالا درت لها كاع الخميره. دوكا نجي قلت لكم ندير الخلطه تاعي جنجلان و بليتو ماشي جنجلان، حبه السوداء زراره مع حبه الحلاوه مع فوالا مع البسباس. دونك باش يطيب الخبز تاع الدار الفرن تاعكم لازم يشعل مليح. دونك انايا شعلته 250 حتى 300، نشعلو 300 ومن بعد نقصلو 250 نشعل برك لتحت باسكو انايا الكتريك
ومن بعد كي يطيب اللي شريتها قلت لكم البسباس حبة الحلاوه مع السينوج، دونك تخلطيهم ديريهم الداخل والفوق مع ريحه تاع القارص. فريمون سافو لا بين. دونك ابونيو في لاشين تاعي باش يوصلكم الجديد، سورتو مع تحضيرات رمضان والعيد ان شاء الله ولحيانا ربي. المبتدئات اللي يحب دير الخبز الكوشه هاوليك لا بيريود لا ميثود هذه تاع لا كويير. مازال ان شاء الله نزيد ندير لكم دوطخ ميثود كيما لونسيان كيما هذوك اللي خرجوا كاع دوكا. دونك ولا ما فهمتوش حاجه كتبوا لي في لي كومونتير، ابونيو في لاشين ديالي. على لا بروشين فيديو ان شاء الله. ميرسي، au revoir.